مطبخ ام غزلان. جيتكم بوصفه جديدة، وصفه رائعة، وصفه صيفية بامتياز. هذه الوصفة تقدري تسميها تحلية، تقدري تسميها بسكوي بكريمه. المهم وصفه رائعة، نتمنى تجربوها واكيد راح تعجبكم. واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش بارطاجوها مع احبابكم واصحابكم، وتبعوا الوصفة خطوة بخطوة باش تنجح معاكم هذه الوصفة. اذا كنتوا اول مرة تشوفوا قناتي ما عليكم غير تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، واي فيديو نطلقه يوصلكم الاشعار تاعه. حبيباتي، قبل ما نبدو نصلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيد الخلق عليه افضل صلاة وسلام. نبدا على بركة الله بالوصفه اللي هي وصفه سهلة ومقاديرها ماشي بزاف. الحاجة الاولى نبدو فيها هي عندنا حب.